بفضل العزيمة نتاع القادة اللي تشوفوا فيهم، اضافه لخونا قائد زهر الدين اللي ما معنا اليوم. كان مجهود جبار القادة هذوما اللي ضحاوا برشا في وقت قرايتهم لتاسيس الفوج هذا. نذكر كذلك انتباه انتباه، نذكر اللي الفوج نتاعنا توا احنا ننشطوا في ظروف راهي خايبة برشا. المحيط ننشطوا في ظروف كما تشوفوا توا، ننشطوا في دار شباب مهجورة آية للسقوط، رغم ذلك القادة نتاعنا عاملين مجهود يعطيهم وقتهم من جهدهم من اجل احتضان الصغيرات هذوما والسير بهم نحو الافضل. كيف البيئة ننشطوا فيها؟ بيئة حيدر كلكم تعرفوها، بيئة صعيبة ياسر، الانحراف منتشر في كل مكان، الصغيرات الكل مهندسين. احنا هذه محاولة منا ككشافين اللي احنا مؤمنين بمبادئ الكشافه كونها تكون اكثر حافز للصغيرات وتحافظ على الصغيرات هذوما في اطار المجتمع اللي فيه. احنا تحركنا من طرق المبدا هذا وننشطوا ظروفنا سيئه برشا، ونحن طالبين دعمكم المعنوي قبل المادي. بمناسبة الحفلة هذه كل الاقسام اللي معنا تفاعلت مع الاحتفال وعدونا مساهمات منهم نحاول نكتشفوها من الولايات. ثم رقصه من الزهرات، ثم مسرحية، ثم شامة الى ذلك. نبداو مع القائد تاع.